حيدر، خلنا هسه نقرا الفاتحة. يلا حسون اخوي، اقرا الفاتحة. يلا يلا، سهلة. بسم الله الرحمن الرحيم. على ارواح المؤمنين والمؤمنات وبادرين هذا الطعام نهدى قراءة سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ها. هسه نقرا الفاتحة. طب ما نسمع على مود من الضحك. اموت من الضحك. محمد، انتم شنو قاضينا مضحكة شنو؟ ليش حيدر؟ بس صاحبكم يقرا الفاتحة، ما تستحون تضحكون عليه قدام المعزب؟ يابا، من نسمع احنا نضحك. ويا هذا درب الحسين، هسه يجوز الحسين ما يعذركم اذا حيدر شوي ضحكني. صاحبكم يقرا الفاتحة، بكم خير اقروها انتم، مو كل يوم اقول لكم ما حد، بس ساكتين وش ترجفون؟ ما حافظين حيدر. صاحبكم يقرا الفاتحة عمي، زحمة، مو زحمة من صاحبكم، زحمة من المعزب ترى. طبعا عمي صديق كذي بداية لا تمشون بعد. حسين، هذا غلط. كلام حيدر صح، غلطانين، بيت المعزب قاعدين ويش نضحك قدامه، شو يقول علينا هسه؟ فشلنا جماعتنا هسه احنا. اي والله صحيح. يلا تعال تعال.